هلو جايز، جيسبر راكم بيا. نعتذر باسكو طولنا عليكم، ما درنا لكمش دي فيديو. قلنا نديرو شاك سيمين نحط لكم فيديو وما قدرناش، الله غالب. Avant de commencer la vidéo, حابين نقولوا شكرا جزيلا لصلاح الناش اللي بارطاجات notre vidéo. On teste un gâteau au chocolat Kit Kat. الجيس الصرصوري مرحبا بكم. جيتم عند سارة وطحتوا عند سارة. يعطيكم الصحة على كاع لي كومونتير و لي زونكوراجمون ديالكم. فلا فيديو اللي درناها سقسيناكم واش راكم حابين نديرو لكم كومونسات. On a eu plusieurs de vos retours. Par exemple, كاين سلمى مقدم اللي قالت لنا تيستيو لي ريسيت درينكس تاع ستاربك. كاين كامي اللي قالت لنا تيستيو المحاجب. مسعود اللي قال لنا تيستيو الكارونطيطه تو سامبلومون. وكاين ليليا اللي قالت لنا دي كوكيز او فلوكون دافوان. ان شاء الله راح نسيو نتيستيوهم كامل. اليوم خيرنا الكومونتير تاع مها وسيهام، راح نتيستيو دي سوشي. هذه المره راح تشاركونا في ان اكسبيريونس جديده اللي هي نروحوا نديوكم معنا نديروا لي كورس في كارفور. هيا تبعونا. نبداو ندو du riz spécial sushi. نزيدو معاه du vinaigre de riz, de la sauce soja, des feuilles d'algues, des graines de sésame à la marque Samia. نزيدو معاهم des bâtonnets de surimi, thon rouge, وحدة افوكا، نزيدو وحدة كونكومبر. ما تنساوش تابونيو وتعبزوا في لي بوطون روج. وحنا نكملوها بالصومون دوك نخلصو كلش ونولو للدار. كونيتشوا. رانا ولينا للدار وراح نديرو 3 تيب دو سوشي. راح نديرو دي ماكي، دي نيغيري، ونزيدو دي كاليفورنيان رولز، سي دي ماكي انفيرسي. وباش نديرو لي سوشي هادو شرينا ان كيت سبيسيال. هذا سي لو بازو ماكي باش نديرو لي ماكي، وفيه لو كيت هذا فيه بازو ماكي، فيه ديكوبوار، فيه ان مول بور لي نيغيري، و ان كوتو جابوني راهو ماضيه و ان طابي بور لي سوشي، وتانيت ان جيد كومون فير لي سوشي. راح نبداو بالري سوشي. لازم لنا 500 غرام دو ري سوشي، 7 كويار تاع سوب تاع فينيغر دو ري هاوليك، 590 مليلتر تاع الماء، و 3 كويار سوب تاع لو سكر، ونزيدو 1 كويار كافي دو سال. une casserole نحطو لي 7 cuillères de vinaigre de riz. نزيدو لهم une cuillère à café de sel مع le sucre تاع مقبل. نخلطوهم ونخلوه حتى وين يذوب. دوكا نحوها ونخلوها تبرد كوتي. Une autre casserole, نحطو les 590 ml d'eau ونحطو 500 g de riz. Bien sûr نكونو غسلنا حتى وين يروح الماء هذاك يولي صافي. لازم نغلقوه ونخلوه هكا حتى وين يغلي pendant 30 minutes. راح نبداو بلي ماكي ولي نيغيري vu que عندهم les mêmes ingrédients. راح نسحقو des feuilles d'algues ونسحقو تانيك 150 غرام تاع صومون و 200 غرام تاع طون، ونسحقو نص خيار. سي بارتي. دوكا راح نبداو نقطعو لو صومون، نديرو دي ترونش فين لي نيغيري و دي باطوني لي ماكي.
ونديرو لا ميم شوز بور لو طون روج دي فين ترونش بور لي نيغيري و دي باطوني بور لي ماكي. ودوكا نقسمو خياره اون فورم دو باطوني باش نديروها في لي ماكي. ودوكا كي كملنا قطعنا كاع واش يلزم، دوكا راح نوليو للروز. فوالا الروز كمل طاب، نزيدولو الفيناغر اللي خلطناه من قبل بالسكر والسال ونخلطو كلش. نبداو بلي نيغيري، نستعملو لو مول دو نيغيري، نفتحوه نعملوه بالروز و اون فا اكرازي هذاك لو ري داخل لو مول، مي لازم تشمخو يدكم قبل سينو يتلاصق بزاف. نغلقو لو مول pour les séparer. Après pour démouler نحو الغلاق و جوست من اللور نعبزو هكا اوب يديمولا. ابخي نقدروا نشمخو يدنا ونعاودو نسقمو شويه لافوق. فوالا درنا 10 لي ماكي، وفا مازال ما كملناهم. دوكا واش نديرو؟ نحكمو لي ترونش تاع مقبل صومون ونزيدو الطون ونزيد لهم دي فاي دالك باش نشبحوهم. دوكا ندوزو نديرو لي ماكي. بوغ سولا نحتاجو لو بازو ماكي اللي جانا مع لو كيت، ونبداو نعمرو الروز هنايا. ودوكا نسيو نديرو ان بتي تري هنايا في الوسط باش نحطو دان كوتي الخيار و دان كوتي لو صوم. دوكا اون فوا كو غلفناها بلا في دايغ نجيبو لو كوبوار ونكوبيوه بلو كوتو جابوني اللي جا مع لو كيت. ودوكا راح نديرو لا ميم شوز، اوليو نديرو صومون راح نديرو داخل الطون. دوكا ندوزو لي كاليفورنيان رولز. نحتاجو لي باطوني دو سيرومي، نقسموهم على لونغور و نسحقو تانيك لافوكا نقسموها. يسموهم لي ماكي انفيرسي باسكو لي ماكي عندهم لي زالغ على برا وهادوما راح نديرو لهم لي زالغ سيشي على الداخل. دونك نبداو نحطو لي زالغ دان كوتي نديرو لافوكا ومن لوتر كوتي نديرو نص سوريمي والنص الاخر نديرو فيه دي باتونيت صومون اللي قطعناهم من قبل. فوالا دوكا نغلقوها ونحطوها تتقطع. اون فوا كملنا قطعنا نديرو له دي غران دو سيزام و اون فا لو بريزونتي في نوتر بلاطو. ديغوستاسيون تايم. راح ناكلو دوكا حندوقوهم. انا دقتهم ديجا جو سوي با فان. ايوب انا تجري حتى راني كره حياتي منهم. ماشي موالفين ناكلو بواسون كري، دوكو حندوقوهم هما يتنكلو بصوص صوجا. حنسيو ندوقوهم هكا مي جو بونس ما حاش يعجبونا. زعما درنا توتوريال باش نتعلمو كيفاش ناكلو بهم، ما قدرناش. لقينا جاست كيفاش نعرفو نبوجيوهم، مازال ما عندنا الفرصه باش نرفدو بهم. هاي نسيو ناكلو. نعاودو
لكم لا رياكسيون ديالو. ميرسي انا بسم الله. كما قلت لكم كليتهم ديجا، كنت على بالي ما حاش يعجبوني. احكي لنا اي بلقو ديالهم هي. نكون معكم سلسلة، انا ما عجبونيش من الاخر. باينه بلي ما عجبوكش. نزيدو نعاودو لهم رياكسيون ديالك. فوالا سيتي اون اكسبيريونس. رانا درنا لي سوشي دقناهم و سكي سور سي كو انا ما عجبونيش. وجامي ما حنسيو وجامي راك راح نزيد نشريهم ولا ناكلهم ولا نعاودوهم. نطيبهم ولا انا سيتي لا بروميير فوا اي لا ديرنيير فوا. انا جو بونس كو سيتي لا تروزيام فوا، مي كيما قلت لكم ما عندي حاجه فيهم، ناكلهم مي ما عندي حاجه فيهم. صحيتو كي تبعتونا وميرسي بوكو بور فوز انكوراجمون. ما تنساوش تابونيو، ديروا لنا جيم. ايوب راهو سيلونسيو مازال ما راح نلقو. ايوب واش تقول لهم؟ يعطيكم الصحة ولا بروشين ان شاء الله. باي باي باي.